هادية شوية لحد لما القوام يبدأ يتقل ويبقى مظبوط بالشكل ده، وبعدين اطفي عليه واسيبه يبرد. على ما يبرد هوريكم بقى الصوص الجاهز اللي احنا بنجيبه من بره شكله وقوامه عامل ازاي. اول حاجة هنلاحظها في الصوص اللي احنا بنجيبه جاهز ان بتكون نسبة المية فيه اكتر بكتير من الفلفل، على عكس اللي احنا عاملينه هتلاقوا فيه نسبة الفلفل بتكون اعلى من المية كتير، فهتلاقوا طعمه احلى بكتير. طبعا معلش انا غرفته قبل ما يبرد خالص عشان بس التصوير. وهنا ده بعد لما برد قوامه مظبوط جدا زي الجاهز، وهتعرفوا ده بنفسكم لما تجربوا. تقدروا بقى تشيلوه في التلاجة مدة 3 أسابيع أو شهر وما يحصلوش أي حاجة خالص. تخزنوه في برطمانات زي ما أنا عاملة كده، أو ممكن تحطوه في علب الصوصات. طبعا أديكوا شفتوا ازاي بيضحك علينا وبندفع كتير قوي في حاجات مش مكلفة خالص ولا متعبة حتى في عمايلها. فلو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان تشوفوا كل فيديوهاتي، واستنوني الفيديو اللي جاي.